السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع إيمان عبد الله. وسؤال هندسة أوجد طول الضلع. معنا هنا في شكل رباعي موجود في هنا في الأسفل هنا القطعة المستقيمة اتقسمت لجزئين، جزء 5 سنتي وجزء 12 سنتيمتر. وعندك هنا في قطعة مستقيمة هنا طولها 13 سنتيمتر. هذه القطعة طبعا كونت لي هنا في مثلث موجود، مثلث قائم موجود منه الوتر وموجود منه أحد ضلعي القائمة، وطبعا ضلع الآخر هنا غير معلوم. وطبعا هنا في مثلث آخر قائم الزاوية موجود في الضلعي القائمة، ضلع منهم موجود 12 والوتر موجود والضلع الآخر هنا غير موجود. طب إيه المطلوب؟ المطلوب هنا طول القطعة المستقيمة اللي باللون الأحمر. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. وهذا السؤال من ألمانيا. نبدأ عرض الفكرة. ابتدينا ان احنا نضع الاحرف على الشكل A B C D. عندنا هنا المطلوب A D طبعا غير معلوم وهنرمز له بالرمز X. طيب هنا ال A B هنا هذا بنرمز له بالرمز Y، وعندك ال D C هنرمز له بالرمز Z. طيب لو جينا ان احنا هنبتدي ان احنا نعمل عمل معين، ايه هو هذا العمل؟ هنبتدي ان احنا نصل هنا ال A، هنا نعمل قطعة مستقيمة عمودية على ال DC ويكون شكلها كالتالي. طبعا هنا هنرمز لهنا A F، النقطة دي F، وطبعا هنا هتبقى فيه لأنه عمودي فعمل زاوية ايه قايمة. هتلاحظ حاجة إن مجموع ال BC تحت ده 5 و 12، يعني كل ده هيكون كام؟ 17. كل هذا الضلع كاملا هنا 17 سنتي. طب المقابل له بيوازيه تماما AF، يعني AF ده هيكون هي كمان 17 سنتيمتر، لأن هذا الضلع هنا هيوازي هذا الضلع وأيضا بيساويه، لأن أصبح كده زي ما احنا شايفين أصبح الشكل ده هنا كاملا كده عبارة عن إيه؟ ده مستطيل. ليه؟ لأن كل الزوايا هنا هتلاقي في زاويتين قايمين هنا من المعطيات أصلا، وهنا طبعا ده عمودي يعني زاوية قايمة، ونفس الشيء هنا عمودي، يبقى إذا الشكل ده بيكون إيه؟ مستطيل. طب انا هنا لو جيت اركز على المثلث القائم اللي انا ظللته باللون الاخضر، المثلث ده اسمه ABM. هذا المثلث طبعا موجود في احد اضلاع القايمه، موجود في الوتر. طبعا الضلع الاخر ده واي، ممكن ان احنا نجيبه بنظريه ايه؟ فيثاغورس. نظريه فيثاغورس يبقى انت عندك الاي تربيع زائد البي تربيع دي بتساوي السي تربيع. طب ال A تربيع اللي هي ده هنا هتكون هنا ال A وهنا ال B وهنا ال C، يعني ال A تربيع يعني Y تربيع زائد ال B تربيع اللي هي 5 تربيع دي بتساوي 13 تربيع، يعني ال Y تربيع زائد ال 25 بتساوي هنا ال 169. طيب هنا نطرح 25 من الطرفين، فهيكون هنا 25 ومع كوسه تروح مع بعض، يبقى الواي تربيع دي بتساوي لما نطرح هنا هيكون الناتج 144. طيب نبتدي ان احنا نوجد الجذر التربيعي للطرفين عشان نوجد الواي فقط. يبقى اذا الواي دي هتساوي طبعا موجب او سالب 12، لكن احنا طبعا لان دي اطوال فبالتالي هناخد ال 12 لان السالب لا يصلح تماما. فبالتالي اذا عرفت ان طول هذا الضلع هيكون معاك كام؟ ب 12 سنتي ايه متر. طب مين المقابل؟ المقابل له اف سي، يعني هنا ده طوله ايضا هيكون 12 سنتيمتر. اصبح الجزء ده هو اللي غير ايه معلوم معايا فوق عشان يبقى الضلع ده كاملا متواجد. طب انا هنا لو جيت عايز اوجد الضلع دي سي كاملا اللي هو احنا رمزين له بالرمز زد، عايزين نوجده كاملا. طبعا ده مثلث قائم الزاويه اللي انا ظللته باللون الاصفر، فممكن ان انا استخدم نظريه فيثاغورس. يبقى انت عندك هنا المثلث ام سي دي هتبتدي ان انت تشتغل بفيثاغورس. عندك هنا الزد تربيع لان هنا هنبتدي ده A، هنا A وهنا B وهنا طبعا السي، فهنا هيكون زد تربيع زائد 12 تربيع دي بتساوي السي تربيع اللي هي 20
تربيع، يبقى زد هنا تربيع زائد 144 دي بتساوي 400. طبعا هنبتدي ان احنا نطرح من الطرفين ناقص 144، يبقى هنا ده هنا عدده معكوسه، نختصرهم معا، يبقى الزد تربيع يساوي هنا نطرح ال 400 ناقص 144 هيكون معانا 256. 256 هنبتدي ان احنا نوجد الجذر التربيعي طبعا للطرفين. لما اوجد الجذر التربيعي للطرفين يبقى التربيع هيروح هنا مع الجذر، يعني اذا الزد دي هتساوي معايا موجب ال 16 وايضا ايه سالب ال 16، وطبعا هنا اطوال يبقى السالب بيكون مرفوض تماما. يعني اذا قدرت ان انا اعرف ان الزد اللي هو بيمثل لي مين، الزد ده بيمثل دي سي. دي سي بتساوي 16 سنتيمتر. طيب يبقى هنا كل ده بيكون 16 سنتيمتر. طب انت عندك الاف سي ب 12، طيب وكل الدي سي بيكون ب 16. طب ما نطرح كده 16 ناقص 12 هيكون الناتج بيساوي كام؟ بيساوي 4، اللي هي عبارة عن دي اف هتطلع بتساوي كام؟ هتطلع بتساوي 4. يعني اذا قدرنا ان احنا نوصل ايضا لان دي اف هيساوي 4 سنتيمتر. وهنا أصبح معانا الخطوة الأخيرة، إن المثلث اللي أنا مظلله باللون الفيروزي المثلث أيضا قائم الزاوية معلوم ضلعي القائمة، والوتر إكس اللي هو مطلوب إيجاده هو اللي غير معلوم، فبالتالي هقدر أشتغل بنظرية فيثاغورس وابتدي أوجد الإكس المطلوبة. يبقى أنت عندك المثلث A F D، هذا مثلث قائم طبعا الزاوية، هناخد من فيثاغورس هيكون معانا هنا نقول هنا ده A وهنا B، وطبعا هنا هتكون هنا C، فهيكون معانا ال A تربيع يعني 17 تربيع زائد ال B تربيع اللي هي 4 تربيع، دي بتساوي هنا ال X تربيع. فبالتالي ال 17 تربيع يعني 289 زائد هنا 16 بتساوي ال X تربيع. نجمع هنا العددين يبقى 305 بتساوي الإكس تربيع. طيب هنا هنجيب الجذر التربيعي للطرفين طبعا، فبالتالي هيكون معاك هنا الإكس بتساوي جذر 305، وممكن نقول كمان الإكس هنا بتساوي طبعا سالب جذر 305، وطبعا السالب بيكون مرفوضة لأن هنا أطوال، فبالتالي هيكون معانا قيمة الإكس بتكون تقريبا بتساوي 17 و46 سنتيمتر. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.